السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بافضل حال ومرحبا بكم ان شاء الله في هذا الفيديو القصير. اليوم جبنا لكم واحد الهوته، وهي هاد الفولارات هادو. ها هما الاشكال والانواع، واحد الثوب اللي مزيان. وشوفوا واحد الفولارات اللي ما عندي ما نقول لكم، واعرين ورطب وواحد الثوب مزيان، والثمن غادي يصدمكم اخوتي. ها هما كاين هاد ال couleur هذا، كاين هاد ال couleur هذا، كاين هاد ال couleur، كاين هاد ال couleur، والثمن غادي يصدمكم اخوتي. الثمن ما كيتعداش 4 دراهم. المهم انا عطيتكم هاد المثال هذا، والله يوفق الجميع ان شاء الله.